السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعتكم في فيديو جديد من لعبة Granny. لا تنسوا like واشتركوا بالقناة وخلوكم مع الفيديو. okay شباب، هذا اول يوم النا، بس على السريع خلينا نجيب Granny لهان. راح نظلنا نطلع لهان نتخبى انا حتى هي تيجي. okay شباب، هم اجوا، هسا انا راح احاول اني اهرب منهم، بس اول اشي ندور على الاغراض، نشوف في فوق لو كان في اغراض فوق، بس ان شاء الله ما يجوني. ليش حاسسهم انه راح يجوني؟ ماني عارف. طيب بشوف هون في، هون في. اجت اجت اجت، يا الله. بس انا على السريع بدي ادور على المسدس، ويا رب اني الاقيه بسرعة. على السريع ما راح اتوقع ان هون راح الاقيه. على السريع هان ما في، بدي اشوف هان لعله وعسى انه يكون في هان. شوف هان في، هان ما في، لحد الان ما لقيته. طيب نفتح هاي هيك. هسه بدي اشوف بس كيف فيني افتح الباب اللي هان. okay شباب، هاي Granny هان، بس يا رب ما تمسكني. راح احاول اني اظني نازل السريع. هذا الختيار هان، هذا الثاني. طيب مو مشكلة، بس راح اظني ماشي لهان، راح اطلع من هان. وهذا العنكبوت السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان. ايه السبايدر مان. طيب ثواني بس، خليني انزل لهان اشوف هاي هان قادر نستعملها. اسطوري، اداء بخوف صراحه، انا انصدمت. okay لقيت المسدس. okay احلى شيء اني لقيت المسدس. اشوف هذا. okay انا ماني قادر استعملها هاي، مش عارف لايش، بس اجيب المسدس واجيب هذا كمان. هسه راح افرجيهم الويل، بس خليني اطلع لفوق. انا بدي اشوف وين عشان ما انمسك. تعال تعال ابلع. ورني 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 هاي لو سمحت. راني يلي بعده السريع. ورني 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 ورني. اعطيني هاي. okay هسه بس بدهم يبعدوا عن بعض. بعدوا بعدوا. اسطوري، اداء بخوف صراحه، انا انصدمت. بعدوا بعدوا. بدي اجيب منها من هذا المفتاح، ارمي هذا هان واجيب المفتاح. هسه بعد ما جبت المفتاح راح افتح المكان اللي فوق على السريع، وافتح المكان هذا اللي هان. okay حلو. هسه هذا اللي تحت، انا بعرف انه هذا اللي تحت، بس نشغل الكاميرات نشوف هذا اللي هان ما في اشي. okay هان ما في، هون في كاميرا كيف بدي اكسرها ماني عارف، بس اشوف هذا اللي هان وهذا ايش كمان. okay هذا كانه والله كاني اعرفه. ثواني ثواني، هيني نازل. خليني اروح لوين؟ نروح لغاية تحت، لعل وعسى انه ما يكون موجود. بس جراني وين؟ انا هذا اللي بدي اعرفه. لا اللغم على السريع، انا بدي اشوف هذا هون شغال بس. حلو هذا اشتغل. طيب شو هذا يا حبيبي؟ الكاميرات. معقول جراني راح تجي؟ معقول؟ السلام عليكم يا حبيبي اجوا، والله هم اجوا. على السريع على السريع، اهرب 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 اهرب. كأنهم اجوا الاثنين، هيهم تحت. لا جراني يا حبيبي، معقول انمسك؟ مين انت؟ انت شو عم تسوي هون؟ شو عم تعمل هون؟ ليش قاعد هون؟ لا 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 لا، يلا تحاصرت. بس اجيب الفرد اللي هان، اشوف وين جراني. هون كان في حدا. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلايس. هاي جراني. سبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان. ايه اعطينا يا جراني. وين جوز جراني؟ والله خوفتني، فكرت جوزها. حاليا جوز جراني مو مبين، فماني عارف انا وينه. احتمال كبير انه يطلع قدامي. تعال شوفوا فوق. طائر النورس حلق. اوف، قاعد يرقص. ايوه، اي، لا لا، والله رميته بالغلط. okay شباب، هون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا ال like وتشتركوا بالقناة، ودمتم في رعاية الله.